نبداو دابا le cake ديالنا الاولاني. هاد le cake اللي غادي نديرو فيه جوج بيضات، 60 غرام ديال سنيده اولا نص كاس د العنبه، هذا كاس صغير شويه، donc درنا تقريبا 3/4 ديال الكاس. كناخدو ال batteur ديالنا وكنضربو البيض، كنزيدو عليه الزيت حتى هو نص كاس ديال العنبه، ونزيدو نص ديال باكية ديال دانون yaourt. Donc اي ياغورت عندك في الدار يمكن ديرو، واخا كيكون fraise ولا كيكون، المهم كيعطي حتى ديك النكهة مزيانه. Donc نص باكية خلطنا مزيان. كنزيدو السكر vanillé، كناخدو الفرينة ديالنا كنديروها في ال passoire باش ما كتبقالناش مجموعة. Donc هنايا درنا جوج كيسان هادو الصغار، هي normalement كاس ونص، كاس ونص ديال العنبه العادي. نديرو كنزيدو حتى الخميره، عندنا خميره باكية الخميره ديال الحلوة هي كنديروها مع الطحين ديالنا. كنخلطو عاوتاني، كنخلطو هكا بلا ما نخدموه باش ما يطيرش علينا الطحين الفرينة حتى كيتجمع شوية وعاد كنعاودو. ها هي الكيك الاولى ديالنا واجدة. كناخدو هاد ال moule اللي كيدار فيه le cake، le layer cake. Donc كيكون داير وكيكون شوية عالي ال côté ديالو، وغندهنوه بالزبده. ندهنو الزبدة ديالنا، نكبو le cake ديالنا، كنكبوه في ال moule. كنقادو ال moule ديالنا، ندقو فيه هكا شي شوية باش يتقاد، ونديروه في الفران. نديرو الكيك ديالنا في الفران ونديرو له من التحت، نديرو العافية من التحت عليه، نخليوه تقريبا واحد entre 30 et 40 minutes. بالنسبة للكيك الثاني عندنا نفس الشيء، نفس المقادير، غير هو غنزيدو الكاكاو. Donc غبرات الكاكاو، عندنا ديك الخميره، ديك le sachet ديال الكاكاو واحد غنديروه واللي غنستعملوه. Donc كناخدو البيض ديالنا كنفتقوه، بالنسبة للكيك الاولى ها هي، هذه هي النتيجة ديالها. Donc نتسناو الكيك الثانية توجد باش ندوزو للمرحلة. ها هي النتيجة ديالنا. Donc عندنا جوج ديال الكيكات واجدين. دابا غنبداو نوجدو la crème. غناخدو كاسرولة صغيره، donc غنديرو فوق العافيه، غنقصو عليه العافية وغنديرو فيه واحد تقريبا شي معلقه ديال السكر ولا جوج معالق على حسب le goût، وخلينا النص ديالو اللي غنزيدوه حتى غيطيب، حتى غنخليوه حتى يولي معلك وعاد نطفيو عليه. كناخدو الحليب، كنديرو فيه 3 د المعالق ديال ال crème pâtissière، وكنزيدو عليه جوج ديال ال flan ديال ال fraise، flan ديال ال fraise هذا بلا سكر. كاين ال flan ديال السكر، اللي عنده flan السكر ما يزيدش السكر في الخليط. نديرو 3 د المعالق ديال السكر، عندنا يترو الارض. ها هو ال confiture ديالنا وجد، donc غنخليوه يبرد وعاد غادي نزيدو عليه les framboises اللي باقيين. غنبقاو نحركو الخليط ديالنا. قصحنا بدا كيدير ديك les bulles الطبيبخات، donc غنطفيو عليه ونخليوه يبرد شي شوية. كناخدو les cakes ديالنا، كنحاولو نقسموهم على جوج. بحال هكا. نفس الشيء بالنسبة للاخرى. نستغلو هاد الطبسي شوية طالع من الجناب باش كيمكننا باش نديرو قياس واحد. Donc كناخدو هاد الجزء الاول الكيك، غنديرو شوية د الحليب غنسقيو به الكيك، ماشي بزاف، ما نكثروش بزاف باش ما يتصايبناش الكيك. ناخدو la crème chantilly، la crème ديال ال pâtisserie، غنحلوها وناخدو منها une partie باش غنديروها في le cake. شوية قل من النص، هادشي اللي بقى غنديروه مع la crème اللي صايبنا، نديري فيها ال flan وال crème pâtissière، وغادي غنطلعو هادي غنديروها في قلب الكيك. طلعنا la crème ديالنا، هذا غادي نديرو معاها الكركاع. غادي نقيو الكركاع، درنا كمية ديال الكركاع اللي غنطحنوها، هي كمية ما تكونش بزاف حيت غتكون غير باش تعطينا un peu la mâche. غنطحنوها في هاد الآلة. خصنا يبقاو طريفات كبار. غناخدو la crème ديالنا وغندهنوها فوق من الكيك، فوق من الطبقة الاولى ديال الكيك. هاد la crème راه حلوة، donc خصكم تعرفوا باللي حلوة. راه كاينين بزاف د الانواع ديال كيتسمى ال pâtisserie وكتكون en même temps حلوة. Donc كندهنو الطبقة كاملة وكنزيدو الكركاع، كنديروه هكا من الفوق. كنديرو الطبقة اللي غتكون مغايرة. الا درنا لتحت بيضاء غنديرو فوق منها طبقه ديال الكاكاو. كنديرو la confiture اللي كنا درنا، نفرقوه مزيان. باش ما يجيش جهة عامرة وجهه خاويه. ونحطو les framboises، نحطوهم من فوق، ونديرو الطبقة الثالثه، نفزكوها حتى هي بالحليب. هنا نديرو البقية ديال هاد ال crème fraîche اللي شاطنا. وكنديرو الاخر طبقه وكنديرو فيها الحليب حتى هي. ها هي la crème ديالنا قصاحت وبردات، donc غنزيدوها في هاد le bol اللي كنا déjà درنا فيه la crème fraîche. نزيدو شوية la crème fraîche وغنضربوها. غناخدو la crème ديالنا وغندهنو بها الكيك. غنديرو شوية ديال الكاع في الجناب.